ضحى شلبي، ربنا يشفيك ويعافيك يا رب، ربنا يبارك لك ويبارك في عمرك، يبارك في صحتك ويسعدك وينور طريقك وينور قلبك، يفرحك ببنتك وينجح حالك يا رب، يبارك لك فيها يا رب، ربنا يفرحك بيها وبأولادها ويديك الصحة والستر والعافية يا رب، يعني توصل لأعلى المراتب وحالك أمنياتك يا رب، حالك حلمك وطموحك، ويحفظك واسترها معاك، ويبعد عنك أهل الشر ويحفظك ويبارك فيك، ربنا ينور لك طريق يا رب، يا رب يسعد قلبك ويسعد قلب بنتك، ربنا يشفيك ويعافيك، أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك، ربنا يبارك فيك ويبارك في عمرك ويهديك لنفسك ويبارك في صحتك ويبارك في عافيتك يا رب، يا رب يفرحك ببنتك ويفرحك بأولادها يا رب، واسترها معاك واسترها مع بنتك ويحفظكم ويعوضكم خير يا رب إن شاء الله. عبير كل سنة طيبة يا عبير، يا رب كده ينجحك ويبارك لك ووفقك يا رب، يكرمك يا رب، يا رب زوج زوج الصالح يا رب، يخليك الماما يا رب ويجعلك بره بيها يا رب، ربنا يكرمك ويبارك لك يا عبير يا رب، ربنا يحفظك يا رب، يرزقك انت وماما زيارة بيت الحرام، ربنا يكرمك يا حبيبتي ويبارك فيك ويسعدك، فرح قلبك ويبارك لك يا رب، يرزقك الصحه والستر والعافيه ويبارك فيك ويبارك في عمرك يا رب، يا رب اكتبها لك انت وماما يا رب ويبارك فيك ويفرحك يا رب. استاذ ضحى شلبي، ربنا يرزقك الصحة والستر والعافية، ربنا يرزقك زيادة بيت الحرام، ربنا يبارك فيك ويحفظ لك بنتك ويفرحك بيها، ربنا يبارك فيك يا رب ويسعدك ويفرح قلبك ببنتك ويتم كده نجاحها على خير يا رب كده إن شاء الله، وتسعدي بذريتها ويبارك لك فيهم يا رب إن شاء الله رب العالمين.